بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الأخيار، وجاء رمضان، اللهم اجعلنا من صامه إيمانا واحتسابا. من أعظم ما نحققه في شهر رمضان التقوى، والتقوى أيها الأخيار هي القرب من الله عز وجل. التقوى هي سعادة الدنيا وسعادة الآخرة، ونجعل شهر رمضان انطلاقه لهذا الفضل العظيم وهذه الوصية العظيمة التي أوصى الله عز وجل بها رسوله صلى الله عليه وسلم. فقد قال جل وعلا: يا أيها النبي اتق الله، بل وأوصى بها أنبياؤه عليهم الصلاة والسلام. فالله في التقوى. اللهم اجعلنا من عبادك المتقين، اجعلنا ممن كانت عيونهم وأبصارهم وأسماعهم وألسنتهم متقية لله عز وجل. اللهم صل وسلم على محمد، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.